كل يوم الصبح اطلع بهذا الوجه، والشباب يفكرون انه احنا نصحى بهذا الوجه، بس الحقيقة هذا وجهي لما اقعد من النوم بدون ميك اب. الساعة 4 الفجر، الساعة 4 الفجر. القهوة تصحيني، بس شي صح عيوني الميك اب اكيد. تعالوا بسرعة نسوي look يخليني ابين صاحية مو نعسانة. Maybelline Lifter Concealer. تخيلوا انه هال concealer بيه كافيين، applicator مالته تخلي التطبيق سهل وسريع. لانه هذا no makeup makeup، فما راح احط foundation. شوفوا الفرق، يغطي وينور تحت العين. طبعا اخر فترة صايرة احب استخدم منتجات كلها skin care. يعني تخيلوا هذا ال Lifter Concealer فيه 78% skin care وكافيين حتى يصحيني. اخلي شوية blush حتى ما بين تعبانة ونعسانه. شوفوا طلعت الشمس، قمر مو قمر بدون ال eyeliner. ال tattoo liner من Maybelline. هخلي هاي ال bubble mascara، اموت عليها. ما بخلي حمرة، رح اخلي بس lip liner. استخدم هذا من Maybelline، احبه لانه يبين طبيعي وما يروح من الشفايف. That's it. و this is the final look. تغطية حلوة بدون foundation، shot كافيين جوا عيني، وما حد رح يعرف انه اني هسه قعدت. صار النهار، هسه رح اقدر اطلع، الكل حيلاحظ اني حلوة، بس ما حد رح يعرف اني حاطة ميك اب.